تفضل كلكم. بسم الله. يعافيكم. أيوة اليوم جمعة. سمك. شيل هذا جنب. عصرة ليمون وفلفل حراق. قول بسم الله. تعال يا سيف ونادي أخوك الله يرضى عليك. الله يجبر خاطرك والله. شوي شوي أهم شي نمشي الأمور. الله يديم نعمه علينا وعليكم يا رب. سيف سارة تغدي بابا. ونادي تميم. لكن صدقا مشتهي حلا. اعتمدت على منال وجاتني بدون حلا. وآيات تقول يا بالبر كعك بالبر. حبيبتي محتاجة بسبوسة ولا كنافة ولا مرتاحة يا حبيبتي يا ام عبد الله. لا ابو عبد الله عفوا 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 عفوا. عمر النقاب مكان عائق، لا الاكل ولا شرب ولا طلعة ولا اي شيء نهائيا. هذا هو سمك باكل عادي بنقابي. روفي وحارة جدا جدا جدا. الله يحييكم. صحيح كل المخبوزات بالبرد أفضل. لكن مثل الكيك ومثل كذا نخلص الشغل تشغلي الفرن تطلعي عادي. ما تدخلي الفرن غير لما تخلص الخبز. مش مثل الشيء اللي تضلي منتبه عليه كل شوي كل شوي. شفتوني صار لي فترة ما بعجن ولا بخبز. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا سلام يا سلام. هذا الثاني زبط هذا الثاني. الله يا ابو العز شي فاخر فاخر من الاخر. بسم الله.
بسم الله وعلى بركة الله نبدأ المسلسل الجمعة الجميل جدا. الله يبعث فاخر من الآخر، لا تقول ما عليه ملاحظة كذا. وعليكم السلام. يا ماما، يا ماما. نادي تميم الله يرحمه. نادي تميم عشان ما فصل. تميم تعال نتغدى. المويه. يعافيك أنت. يعافيكم. والله يا بنات فاخر من الآخر، لذيذ جدا جدا جدا. السوم وما أدراك ما السوم، سلمون. فيش عصير للأسف. في ولكن ما درت. أهلك بعصير بس. في
لكن ما بردته، خليهم يحطوه لك بالفريزر. وحرقته بعيشه. هذا هو هنا، هنا بالعز، هنا تحت تحت تحت. ايوه ما تقولش يكملوه. طيب في واحد اخر هنا، ها هنا في واحد اخر هنا بالعز، بس جنبه تما. هذا هم. إلا أنا مفرقاهم هاي. روف ما تبغى تتغدى وسايب قالك بعد شوي توهم أفطروا. تبغي؟ نص؟ نص وحارة جدا. هذا اللي جسمه عنده الفلفل بالعكس حارة جدا. الحامض. ليش لا؟ احنا دي معاك تيم والله يرضى عليك. ليش عفوا راح بس قول لي مش يمكن ما خبز يعرف. هذا على الطاولة. أنا هادي يقول لي الغداء مرات ما بينتبه. الله يرضى ولا عليك. حاجة يسألون. أنا هادي شيل هذا وقعد اسحب هذا هنا. ايوه عيد بعيد ما في. بطاطس طيبين. يما رسمين يما عداري حلو. وين عذاري؟ وين عذاري؟ نادولي عذاري.
آه يعافيك. خلي الكوب كمان. آخ يا ماما، آخ يا ماما، آخ على الاحتراف، احتراف السلمون. الحمد والشكر لله، اللهم ادمها نعم واحفظها من الزوال. الجيران زارع حبق أو قاعد بيسقي حبق. العشبة الوحيدة، يعني العشبة الوحيدة في العالم تقريبا التي لا تحتاج مبيدات حشرية هي النعناع. النعناع لا، ما أحد يستخدم له مبيدات حشرية، لا يمكن الفطريات تعيش فيه. الفطريات والحشرات لا تعيش على النعناع نهائي ولا تقترب منه، ولذلك اشربوا النعناع آمن، لا تخافوا، ما في مبيدات حشرية، ما يحتاج. واحد بيقول النعناع يرفع الضغط،
بالعكس ننزل الضغط. بسم الله. تفضل أبو العز، وهذا فنجان القهوة. طب عايز يطلبك طلب. تفضل. بابا عايز يطلبك طلب. ها؟ عايز يطلبك طلب. اطلب. عايز درهم واحد وبس. درهم؟ ايوه. شو بدك تشتري؟ بسكوت. بسكوت بيغدي. مش بيقدم حلو انا حلو. الله يصلحك. خذ درهم ورجال باقي ما عنديش انا فلوس غير 30 درهم كل اللي بتجيب. اوكي شكرا. ما عندناش غير بالدار كلها الا هذا. هل صحيح ان النعناع يطرد البعوض؟ الذي يطرد البعوض هو رائحة البرتقال. واحدة بتسأل بتقول هل النعناع يطرد البعوض؟ الجواب لا. الذي يطرد البعوض هو رائحة قشر البرتقال. قشر البرتقال، ريحة البرتقال. ولذلك لما تشتري بخاخ تبع حشرات تلقي أغلب الأنواع ريحته برتقال. ليش؟ لأنه حطوا عليه ستريك برتقال. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. في أخت تقول يقال أن كثرة النعناع تعمل ارتخاء في فوهة المعدة. الجواب لا. ولكن واحدة بتقول إنه النعناع بيعمل ارتخاء في فم المعدة. الجواب لا، بيعمل توسع في فم المعدة. توسع يعني تصيري تبلعي اللقمة هالقد تبلعيها دفعة واحدة. يعني إذا اللقمة عندك هالقد تقدري تاكلي كده وما تتضايقي. ليش؟ لأن فم المعدة يصير وسيع جدا. ما في سكر مر. شو بغى بالسكر يا ابو العز؟ هلا السكر. الحمد لله بن زايد، الله يرضى عليك. انت شو اخبارك؟ إخواني أخواتي، الله يجزاك الخير ويجبر خاطرك. إخواني أخواتي أبنائي وبناتي، هل تعلمون أن أغلب الأشياء التي نراها هي من الماضي؟ أغلب الأشياء التي نراها من الماضي. يعني في نجوم تشوفها تاضي، ترى هاي النجوم هذه ترى انطفت زمان وانفجرت وراحت، ولكن نحن الآن حتى وصلنا ضوءها، ولكن هي في الحقيقة راحت انتهت. أغلب حياتنا في الماضي. الأشياء التي نعيشها في الحاضر قليلة جدا. أنا تأكدت 100% بأن الله موجود. شكرا يا بابا. تأكدت 100%.
بأن الله موجود، ولا شك في ذلك أبدا، وإيماني بالله قطعي لا تراجع عنه نهائي. كل شيء درسته في الطب يقول بأنه في الله، ما شاء الله ما شاء الله. وليش ما نعلي الرسم؟ كل شيء شاهدته في حياتي يقول في أن الله لا موجود. لا ما يبغيش. ما يبلك ولا. ولكن شوفي راح أعطيكم مثال بسيط. اي طيب ليش؟ الله يرضى عليك. طيب يبغى يكلمك خلاص روح كلمه الله يرضى عليك. في عندي قولي تعال معلش ابو العز ما بكلم زين يعني. كلمني شكل. اي يلا. طلعت من صلاة الفجر فاستوقفني أحد الجيران، جار من الجيران، وقفني. السلام عليكم أبو عبد العزيز. وعليكم السلام. وش داير مع الصحة؟ لا بأس لا بأس. إيه شلون الوليدات؟ الحمد لله يا رب لك الحمد. وكيفاش الصحة ديالك؟ لا بأس. قلت له لا بأس. مهني. قال لي بغيت اشكي لك. قلت له اشكي. قال لي في الدجاج، قال لي الدجاج جارنا فلان يزعجني جدا، حتى اني فكرت اجيب سم واحط له الدجاج يظل يوسخ قدام باب بيتي. فقلت له لا يا رجل ما يصير، يجب أن نصبر على أذى الجيران. فقال لي زعفت، يعني ما عاد أقدر أتحمل، الدجاج بيوسخ له قدام داره. قلت له طيب ما أنا كمان قدام داري بيوسخ قدام داري وقدام دار هذا وقدام دار هذا، فبدك تصبر على أذى الجيران. وقلت له لعل الله أنا، قلت له بدك تصبر مثلك مثلي مثل فلان كلنا صابرين، لعل الله يحدث أمرا. أنا قلت له اصبر لعل الله يحدث أمرا. ثاني يوم قاعد بتمشى ورا البيت المساء، ثاني يوم فناداني وجاء إلي بسرعة فقال لي تعرف أشنو صار معايا؟ قلت له لا. قال حدث معي أمر لا يتصوره العقل الإنس ولا الجن. الله يحلي أيامك. فقال لي حدث معي أمر لا يتصوره عقل الإنس ولا الجن. فقلت ما الذي حدث معك؟ قال لي ألم أحدثك أمس عن قصة الدجاج جارنا فلان الذي يؤذيني ويؤذيك ويؤذي هذا ويؤذي هذا بيوسخ قدام البيت؟ قلت له إيه. قال اليوم اجيت فتحت أبغى أفتح باب السيارة فوجدت طير. الله يرفع قدرك يا رب. فوجدت طائر بالسماء موسخ على مسكة الباب. باب السيارة مش له مسكة. قال لقيت طير من السماء موسخ على المسكة، يعني موسخ من فوق ونازل على مسكة الباب تبع السيارة. فقلت له سبحان الله. فإذا الله يبغى يضرك حتى لو راح دجاج الجيران في طيور بالسماء الله يرسلها. فالله يريد بنا خيرا. صبرنا على جارنا هذا فيه أجر. فأخواني أخواتي اصبروا على أذى الناس،
الحياة كلها باللي فيها تبغى صبر، تبغى. والله الحياة كلها باللي فيها تبغى صبر. فالله آيات الله في كل مكان. والله يحلي أيامك يا رب، آيات الله. وينور طريقك ويرفع قدرك. شكرا، الله يسعدك، الله يصلح الحال والأحوال يا رب. من العجائب التي قرأتها في الطب في شوك ينبت في كل دول العالم، كل دول ينبت في قطر، ينبت في سوريا، ينبت في السعودية، ينبت في الكويت، ينبت في تونس، ينبت في السودان، مصر، في كل دول العالم. اسمه حليب الشوك، اسمه حليب الشوك، ونسميه نحن البدو شوك الرجمال، ومنه نستخرج بذور تسمى السيليمارين، نستخرج منه بذور تسمى سيليمارين، في مادة اسمها سيليمارين تعالج كل مشاكل الكبد. تعالج ماذا؟ هذه الشوكة بذورها تعالج كل مشاكل الكبد بقدرة الله تعالى، ولكن بشرط واحد. يعني إذا واحد الكبد عنده صار في دهون بالكبد، أو تليف بالكبد، أو تموت في جزء كبير من الكبد، أو فيروسات بالكبد، أو تلف في الكبد، أو تليف في الكبد، هذه البذور تعالج خلال شهر، تعالج كل هذه المشاكل، إلا بشرط واحد. تعالج كل هذه المشاكل ولكن بشرط واحد، عشان أثبت لكم أن الله موجود. هذه البذور تعالج كل هذه الأمراض بشرط واحد، وهو أن تكون هذه الأمراض ليس سببها طعاما حرمه الله. لا إله إلا الله. يعني إذا واحد بيشرب وصابه تليف في الكبد، البذور هذه لا تعالجه. واحد صابه تموت بالكبد، السبب بياكل لحم خنزير، صابه تليف في الكبد، العشبة هذه ما تعالجه. ولكن إذا أكلوا حلال تعالجه. ومن المؤسف أن نجد بعض الناس يجادل في الله. من المؤسف أن نجد ما زلنا نرى ناس يجادلون في وجود الله. الله حق. مش بس يجادلون، ينشرون الإلحاد. والله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. استغفر الله العظيم وأتوب إليه. سحايب الخير. شكرا. من عجائب صنع الله من العجائب في صنع الله. ويسعدك يا رب ويسعدك. وعليكم السلام. من العجائب صنع الله أن النباتات التي لون زهورها أزرق أو بنفسجي، كل الزهور والنباتات التي المسموح أكلها ولونها بنفسجي أو أزرق تعالج الأمراض النفسية. تعالج إيه؟ الأمراض النفسية.
وكل النباتات والزهور المسموح استخدامها ولونها أحمر تزيل النمش والبقع والكلف. وكل الزهور التي لونها أصفر مسموح أكلها واستخدامها تعالج الحساسية في البشرة في الجلد. سبحان الله. وما زلنا نجد من يجادل في وجود الله. وشوف يفرج يوم القيامة يوم القيامة يأتي رجل، هذا الرجل يحمل أكثر واحد يوم القيامة بيحمل كتب يوم القيامة يأتي رجل يحمل على ظهره أكثر واحد بششايل دفاتر وكتب كلها سيئات، وشايل صحن صغير فيه كم شوية حسنات، شوية حسنات، ويحمل على ظهره دفاتر كلها سيئات بحجم جبال تهامة. الرسول صلى الله عليه وآله وسلم قال لنا أنه هذا الرجل يحمل على ظهره دفاتر كلها سيئات، مسجل سيئاته على ظهره بحجم جبال تهامة في السعودية. تعرفوا جبال تهامة؟ يوجد في السعودية جبال اسمها جبال تهامة. الرجل هذا يحمل دفاتر كلها سيئات أكثر من جبال تهامة السعودية. النبي خبرنا، شايلهم على ظهره وماشي وشايل صحن صغير فيه شوية حسنات، فيقول له الله قف. الله يقول قف وقف عندك يا ولد، وقف. يقول له الله وش هذا؟ الله عارف، الله بيعرف. يقول له وش شايل على ظهرك؟ يقول له سيئاتي، ويبكي. وهذا الصحن الصغير وش فيه يا ولد؟ يقول له حسناتي. يقول له بس هذول معك؟ يقول له بس. يقول له هذول السيئات كلهم؟ يقول له ايه؟ ظلموك الملائكة، لا يكون الملائكة ظلموك خربطوا بالحساب. يقول له لا والله هذول الملائكة صادقين، هذول فعلا سيئاتي أكثر من جبال تهامة. ويقول له طيب هذول لا يكونوا مخربطين وهذول الحسنات قليلات في خربطة؟ يقول له لا والله هذول بس حسناتي هذول وأنا عامل غير هذول. فتسقط من العرش ورقة، تسقط من العرش ورقة صغيرة، تسقط من الصحن هذا، من الصحن هذا الكبير اللي عليه سيئاته اللي أكبر من جبال تهامة. تسقط ورقة من الصحن الكبير، والله واقف، والرجل هذا واقف أمام الله استوقفه. فتسقط ورقة من الصحن هذا الكبير اللي قد جبل أكبر من جبال تهامة السعودية. الرسول قصة حقيقية هذه. فتسقط الورقة في الميزان. تسقط وين؟ بالصحن الصغير، الصحن الصغير. فتهبط السيئات
السيئات ترتفع، والصحن الصغير الورقة الصغيرة بتخلي حسناته تثقل الميزان. الرجل يفكر حاله رايح على النار شايب، فيمسك الورقة هذه ويقرأها، مش مصدق يعني إنه هو الرجل إلى الآن مش مصدق إنه راح يروح الجنة. فيمسك الورقة ويصير يقرأ فيها، مكتوب فيه لا إله إلا الله محمد رسول الله. هذا الرجل كان يؤمن بأن الله حق، رغم كل مصايبه كان مؤمنا بوجود الله. فالإيمان بالله قضية حاسمة يوم القيامة، وهي الأس والديدن في عملية الحسم بين الجنة والنار. فإياك تموت ملحد. ممكن أنت تعمل، تسرق، تنهب، تشفط، تضرب، تكسر بنوك، تظلم ناس، ولكن إياك أن تنكر وجود الله، لأنه هذا أعظم قضية عند الله. ولذلك مفتاح الجنة لا إله إلا الله. مفتاح الجنة وش مكتوب على باب الجنة؟ لا إله إلا الله محمد رسول الله. فهي المقياس الأس والديدن والأعظم في عملية الحسم بين الجنة والنار. فانتبهوا إخواني، دائما لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، استغفر الله، سبحان الله. الشكر لله، ما شاء الله، تبارك الله، الحمد لله، لا حول ولا قوة إلا بالله، سبحان الله، سبوح قدوس رب الملائكة والروح. فانتبهوا، لا تجلسوا مع الذين ينكرون الله. إذا لقيت واحد ينكر وجود الله اتركه، اخرج، لا تجلس معه، ترى ممكن يورطك، ممكن السخط اللي ينزل عليه يصيبك. إذا شفت ناس ينكرون وجود الله لا تجلس معهم، ترى ممكن الله يسخط عليهم الحين، سخط هذا يصيبك. مثل البحر الميت. البحر الميت كلهم كانوا غير مؤمنين، في ناس كانوا مؤمنين، ولكن لما يسخط الله كل شيء موجود يحشر على ما عليه. لذلك انتبهوا أن تجلسوا في مجالس الفسوق ومجالس إنكار الذات الإلهية، ولا تجلسوا في مجالس الظلم، ولا تجالسوا الظالمين. ما تجلس مع الظالم، واحد ظالم تجلس معه، اتركه، لا تجلس معه، بل بالعكس تضيق عليه. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. فعودوا إلى الله عباد الله. أوصي نفسي المخطئة أو الخطاءة أن تتوب إلى الله وتعود إلى الله. ويوم القيامة، يوم القيامة يأتي فئة من الناس. يوم القيامة يأتي فئة من الناس عميان، فيأتي الله إليهم، فبمجرد يعرفوا أنه الله صار عندهم فيقولوا له يا رب حنا كنا بالدنيا نشوف، كان عندنا عيون وكنا نشوف، يوم القيامة حشرتنا صرنا عميان، ليه ما كنا مفتحين بالدنيا؟ ليه الحين عميتنا؟ وش عملنا؟ بالقرآن
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتتك آياتنا فنسيتها. يقول ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. فيقول له الله بالقرآن، الله يقول له أتتك آياتنا فنسيتها. أتتك آياتنا فنسيتها ولك وكذلك اليوم تنسى. أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. اليوم راح ننساك عني. فإياكم الله ينساكم يوم القيامة. ترى اللي بينساه الله يوم القيامة يعني مثل واحد تجيبه وترميه بالسجن تنساه، تضيع المفتاح تنسوه. مصيبة، أكبر مصايب، أكبر مصيبة إنه يوم القيامة الله ينساك. يقول له ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصير. أنا كان عندي عيون بالحياة الدنيا، الحين ليش عميتني؟ يقول له أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. أنا اليوم راح أنساك. يلا ارموه. أن ينساه الله. يعني شو ينساه؟ الله لا ينسى، ولكن سبحان الله هذول الفئة الله ينساهم. شلون ينساهم؟ ينساهم يعني ما عاد يلفت عليهم، خلاص يبقوا خالدين مخلدين في النار. مش ينساهم، الله لا ينسى، ولكن ينساهم يعني يتخلى عنهم، خلاص ينساهم يعني خلاص يرميهم ورا الشمس، ما عاد يشوف الشمس. وهذه الفئة من إحدى أخطر الفئات عذابا يوم القيامة. فإياكم أن تعرضوا عن ذكر الله، وإياكم أن تعرضوا عن آيات الله. إن عذاب ربك لشديد. بالقرآن إن عذاب ربك لشديد. هو يبدئ ويعيد. ديروا بالكم، ديروا بالكم. يلا حبايبي أنا راح أستأذن منكم. أبو العز معاكم. أبو العز إذا خلص أنا رايحة الشغل شوي. يلا أشوفكم من المساء. يلا بس نختتم. أي لا أختم عادي براحتك بس إذا تخلص. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم.